مساء الخير عليكم. تقطعت مني وطلعت الكارو من السوق حتى شحفت. ها يا ربي وما شبعش نعاس. المهم اختي، دوزي نشارك معاك داكشي اللي تقديت اليوم. نسيت مطيشه والبطاطا. شوفوا العقل وشوفوا، ماشي رمضان، شوفوا العقل وشنو كيدير. النعاس، النعاس شي حاجة مهمة اختي، كيخليك مركزه. المهم دوز اختي نوريك اش جبت. هادشي هذا تقديت 23 الاورو من عند واحد، واحد خدت من عنده 3 اورو و50. هي شحال؟ 3 اورو 50 على 3 اورو، قولي شي 26 اورو، 26 اورو ولا 25 اورو، ديك اورو زايدة حتى هي، واخا فلوس. المهم ولكن هادشي تقضيه ديال جوج سيمانات، حيت انا ما كنمشيش كل سيمانه، وكل حاجة فيها كيلوات زايدين. بحال البصله جبت بزاف ديال، المهم تكون هنا شي 2 كيلو، كدير اورو الكيلو. جبت التفاح تبارك الله والصلاة على النبي، كلشي 3 كيلو هنا التفاح. صراحة عندهم كلشي باورو، هادي ما تنقولها لكم. ايوا بلا ما تقولي لي اختي لا متعيقه، انا تنشارك معاك باش تشوفوا واش عندكم الغلا ولا الرخا ولا. المهم القوق جابوه هاد المرة حتى هو اورو، جابو دوك خاينه اللي كنتقدم منه باورو. المهم جبت شي حبات غادي نسلقهم ونديرهم في الطاجين. جبت اختي واحد القريعه، واخا عندي قريعه ولكن جبتها. جبت الفلفله، ما عنديش ديك الطاليانيه، جبت هادي نعملها بالروز ولا نقليها. جبت وحده ديال الخص، هاد المرة جابوه زوين غزال، هذا هو اللي كنقول لكم دائما زوين، تيكون طايب زوين باورو. جبت اختي البرقيقات، بقات الذاكرة ديال المحمر شحال من جيبه مطيشه ولا جايب غير البرقوق. جبت البرقوق شوية باقي قاصح، ولكن المهم بغيت ندوقو صافي، شهوتي بغيت ندوق هنايا البرقوق. جبت اختي البنيجيلات، جبت اختي الخيار الفقيع، تقولي الفقيع في المغرب، تقولي الفقيع. اللي بقات فيا مطيشه ما فيا ما نمشي نرجع السخان، ما فيا ما نرجع السخان، مطيشه والبطاطا مع العاد، وما فيا ما نرجع ثاني. هاد الفقيع هذا قليل فين كنشوفوه في السوق هنا في اسبانيا. جبت اختي البصله الحمراء، جبت واحد الشفريله حتى هي اورو الكيلو. جبت اختي هنايا المنديلين نارنخه حتى هي اورو الكيلو. وهذه ديتها عند واحد المغربي 3 اورو 50، هذه اورو الكيلو. وهنا جبت اختي العنبات، جبت العنب اورو حتى هو الكيلو، جبت جوج بنديخات. وهذا نغسلو شوية ديال البيكربونات، صراحة زوين. شفت الناس كي هو حاط البنديخه، بنديخات، والناس كتعزل كتحيد داك الخماج ويعمروا البنديخه فيها شي حاجة مزيانه. ايوا انا حتى انا درتها، حيت داكشي اللي خامج وجبت هادشي اللي مزيان. ايوا ها انت اختي جوج بنديخات الفطور نكملو بها رمضان، هادو اورو البنديخه. ايوا اختي هادشي اللي كاين. دابا ما فيا ما يرجع للسوق باش نجيب سميتو، خاصني البيض باش ندير الحلوة للعيد، واخا غير بوحديتي خصني تا نفرح براسي. ونجيب شوية ديال الكوك، كيعجبني ديك الحلوة ديال ريشبوند. ايوا يا اختي ما فيا ما يخرج دابا وما فيا ما يتحرك، دابا غادي نمشي نجلس نتكا واحد شوية وعاد نشوف ثاني ما ندير العشاء، ندير الفطور. باقي لي الصراحة واحد شوية ديال الفطور من البارح، غنزيد غير شي شوية شلاضه بركة عليا. ايوا اختي النعاس باش تعرفوا النعاس كي داير مهم، والمهم سيرت من بعد وعاود ورجعت ثاني عاود مشيت اختي تكيت عييت نعس، صليت العصر ونط. غنطيب هنايا واحد. واحد الطرطيه هنايا ديال داك السيطاس اللي شريت داك النهار، تقديت معاكم ووريتكم داكشي اللي تقديت. السيطاس هي دايرة بحال الشامبينيون، انا غنحط لكم الصورة ديالها دابا. هي هذه اختي دايرة بحال الفقيع. المهم كنشريها مكونجليه وبحال داك كتصلح لي بحال هكذا. بعض المرات كتحرف ليا شنو غنطيب، ايوا كنجبدها اختي، جبدتها كاملة ودرتها مع شوية ديال الثومه وشوية ديال الكرافس مطحونين وغير شوية ديال المليحه وشوية ديال العطريه، يعني ما فيهاش العطريه بزاف، غير بحال هادشي ديال البيض كيدار فيه غير شوية ديال الابزار وشوية ديال الكمون، والله يجعل البركة الله يخلف، والمليحه طبعا باش تجي المذاق ديال الماكلة بنينه. وغادي نخليهم اختي حتى ينشفوا من الماء، لحقاش ملي كتكون congelée كتكون جامدة، ولكن وزدتها شوية ديال السكنجبير. ولكن بعد ملي كتطلقيها، ملي كتخليها باش كت décongeler واحد شوية، واخا كاع ديريها في المقله مباشرة كتطلق الماء. غادي نحركها هنا حتى تنشف على خاطرها. عرفتي كتجي زوينة. عندك هادي سيطاس وعندك داك شامبينيون، كلهم كيجيو فيهم الطورطيه ديال البيض، كتجي واعرة وكيفكوا يا اختي بحال هكذا ديال الزربه. الصراحة انا حتى شبعت نعاس ونط، منين ما لقيت ما ندير قلت راه ندير هادشي هذا. ايوا هنا غادي ندير غير واحد جوج بيضات وبارك عليا غير بوحديتي اختي، الله يجعل البركة الله يخلف. المهم دوزنا رمضان بداكشي اللي قسم الله، كل واحد كلا داكشي اللي قسم الله، كل واحد عنده خيرو في دارو. ايوا صافي بارك عليا مع الماكلة كانت شاطت ليا واحد البريد ديال اتاي. ايوا اختي الله يجعل البركة الله يخلف الله يقوي الخير. ورمضان ها هو اختي داز، ولا كيجي مزروب ويمشي مزروب سبحان الله. كان شحال هادي عرفتي كان كيجي النهار ما كندوزو نصومو نكملو النهار بحال كتصومي العام. ايوا صافي هنايا غادي نخلي البيض حتى كيشحف، وغنزيد عليها اختي واحد شوية ديال الفرماج محكوك. هذاك الفرماج اللي كنت شريت معاكم داك النهار اللي كنت وريتكم، صدق زوين الصراحة واقتصادي صراحة زوين، بحال داك البوصه ديال كيسو الرياضة بحال هكاك اختي. كنقطع واحد شوية وكندير بحال هكذا مع البيض في الصباح ولا هكذا، كيجي مع الطورطيات هكذا زوينين. ايوا اختي هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، بالسلامة عليكم.